يعطيكم العافية. قناة اي بلاك او اف دبليو، واليوم راح نستعرض لكم الجزء الثاني من الاتش تي سي ونوريكم الخصائص والمميزات اللي داخل. اول شيء نبلش بضغطة الباور. اذا نضل ضاغطين عليها فترة طويلة راح يعطيكم ايقاف التشغيل، وضع اندرويد واعادة تشغيل واللقطة. طبعا من اليسار اليمين اول شيء قوة الاشارة عشان يبين عندكم الفور جي، وعندك هني الابلود والداونلود، وعندكم كم واحد شابك على المنصة مالتكم او الراوتر. اذا تسحب من اليمين لليسار يطلع لكم الخيارات. اول شيء هذا الخيار الاول الباك، ترجع من اي خيار ترجع، والثاني ترجع للشاشة الرئيسية، شوف تسحبها الطقة، والثالث لما تطقه يطلع شو اسمه، يطلع البرامج اللي شغاله وتقدر تسكر. واخر خيار للصوت، تستخدم فيه الصوت، طبعا كله بالتاتش. واذا تسحب الشاشه من فوق لتحت راح يطلع لكم نفس الايفون والاندرويد الخيارات: وضع الطيران، البلوتوث، الابلود والداونلود الى اخره. تسحب سحبه خفيفه راح يطلع لك مثل ما شايف البطاريه والارسال والشحن الى اخره. طبعا اول شيء راح اشرح لكم اياه، تدشون الاعدادات وتنزلون اخر شيء عشان نغير لغة النظام للعربي، وتدخل ثاني خيار اللغات. انا طبعا متعود عليه بالانجليزي بس حطيتها عربي عشان الفيديو هذا نشرح لكم. تدش اللغات، من هني تختار اللغة. طبعا اذا ما عندك مضايف عربي تطق على اضافة، تدور على اللغة العربية وتختارها. مثلا مختارها على 3 خطوط على اليسار او 4 خطوط، تضغط عليهم تسحب لي فوق يتبدل اللغة انجليزي لعربي. هذه طريقة تغيير اللغة من اللغة الانجليزية للعربية. الحين انا بشرح لكم الاعدادات، الشغلات المهمة والضرورية عشان ما نطول الفيديو. ندخل على الاعدادات، الشبكة والانترنت، وبعدين ثاني خيار نقطة اتصال الواي فاي. بعدين النطاق، هذا النطاق فيه عندكم 2.4 و5.0. الاول هذا يدعم او يشتغل عليه الواي فاي فقط على مثلا البلاي ستيشن العادي، مو البرو العادي، اجهزة الكمبيوتر القديمة، اللابتوبات القديمة. هذا يدعم ال 2.4 والفاصلة 5.0. هذا يدعم كل منتجات ابل مثل ايفون، ايباد، ابل تي في، والبلاي ستيشن 4 برو، طبعا ان شاء الله البلاي ستيشن 5، والاجهزه الحديثه يدعمها التردد 5.0. طبعا بالنسبه شو الفرق بينهم؟ ال 2.4 ياخذ الشبكات بعيده المدى وهو ابطا، يعني ياخذ من السرعه من 100 ل 200. والثاني يشتغل على التردد 5.0 وهو عاد سرعات عاد 500 600 700 800 حسب طبعا نفس ما قلت لكم الابراج اللي عندكم هي اللي تحدد السرعه. طبعا انا بشرح لكم الشغلات المهمه. الحين ننزل على البلوتوث. البلوتوث هذا تقدر تشبك يدة البلاي ستيشن او الريموت كنترول حق الجهاز عشان تتحكم بالجهاز نفسه وبالجيمنج، او تشبك على التلفزيون تتحكم بالريموت واليد على التلفزيون. وحين ننزل مثلا على البطارية فيها شغلة ضرورية لازم اقول لكم عنها. الحين عشان تحافظ على البطارية هذه وتخليها يعني تدوم وياك بشكل ثابت، شلون؟ تحطها على 70 لأن تظل تشحن ل 70 وتوقف، ما تشحن اكثر من كذي. هذا ايش تسوي؟ هذا على اساس اذا انت تبي تثبت شو اسمه، تبي تثبت البطاريه، عفوا تبي تثبت الشاحن على الجهاز وتخليه يشحن 24 ساعه وما تخترب البطاريه، فتخليه انه يوقف شو اسمه، يوقف الشحن على 70 وما راح يشحن اكثر من 70. هذه على اساس ان تدوم البطاريه. يعني اضافه الطابع الشخصي، في شغلات مثلا تغيير مبادئ الشاشه الرئيسيه. انا والله الامانه متعود عليه بالانجليزي.
في عندك وضعين، يا حق ال 5G او الاندرويد، طبعا يختلف شكله. وفي عندكم هنا تغيير خلفية الشاشة، تقدر تختار خلفيات من HTC اللي يعجبك اي واحدة فيهم، او انت تنزل تسوي داونلود اي شخصية اي صورة وتنزلها عندك بالجهاز. وطبعا الاصوات، تنبيهات، الحجم، الخط على كيفك. عندك هني الشاشة، طبعا السطوع، العرض الذكي، اتوقع ما يبي لها شرح هذه. طبعا الصوت يعني ما راح اشرحها. عندك التخزين. التخزين نفس الجهاز فيه 32، وفي الاس دي كارت مجانا طبعا في هم 32، وتقدر تزيدها على راحتك. هذا بالنسبة للتخزين. الامان، اني تقدر طبعا تحط شو اسمه قفل على الشاشة عشان ما حد يدخل جهازك، وكله مشروح بالعربي. والهم او الشريحة تحط لها قفل. الحسابات طبعا تحط حسابك داخل. امكانيات الدخول، انا طبعا مثل ما قلت بشرح لكم الشغلات الاساسية يعني، وكله موجود بالعربي. واذا في اي سؤال عادي حطونا بالتعليقات وان شاء الله بجاوب لكم عليه. اهم شيء عندنا من الديفايس تدخل على تعليمات ال HTC، وعلى التعليمات وتحديث البرامج. هذا تحديث السوفت وير حق الراوتر نفسه. انا انصح انه ما تحطونه تحديث تلقائي، على اساس انه تقرا فيه المميزات الجديده اللي تكون بالجهاز. طبعا في هم بعد بالتعليمات هني اول خيار موضوع كيفيه العمل، يعطيك كل شغله مثل الباتري، الستورج، اي شيء، المعلومات عنه. طبعا للاسف كلها بالانجليزي، والاسئله الشائعه نفس الشيء نفس الطريقه هم بالانجليزي. طبعا عندكم الماتشر بلاي، طبعا هذا نفس الاندرويد بالضبط كاي تليفون، ينزل لك كل البرامج مثل ما انتم شايفين. بس نعرضكم البرامج هني والالعاب، جيمينجز، نتفليكس، فيسبوك، العاب ببجي، كول اوف ديوتي، كلهم ينزلون على الجهاز هذا. يعني اتوقع انتم كلكم فاهمين الموضوع هذا، ما راح اشرحها باكثر. من تسوون ابديت تحطون اكونتكم وتنزلون الالعاب اللي تبونها. ونفس ما قلت هذه ان تنزل اللعبه على الاتش تي الجهاز، هم بعد تنزل على التلفزيون. يعني تقدر تلعب كول اوف ديوتي على الراوتر او على التلفزيون بالجويستيك. الحين بستعرضكم بعض البرامج اللي تشتغل هني. نبلش مثلا نتفليكس. شوفنا اي برنامج يشتغل عليه. على فكرة صوته وايد عالي، يعني تقدر نفس ما قلنا تقدر تشوفه على الراوتر، او انك تقدر تشوفه على التلفزيون. طبعا عندكم هم بعد الاو اس ان هم يشتغل هني. شغلكم اي فيلم. When one chooses to walk the way of the Mandalore. الاستعراضات اللي عليها يعني، طبعا نفس ما قلنا الفي بي ان شغال عنده بعد. واذا تبون اي شيء ثاني انزله بالقناه، يا ريت تعطونا لايك وشير واشتراك بالقناه، وان شاء الله راح انزل هم بعد فيديوهات اكثر اذا تبون. وهذا كان عندنا كل شيء بالفيديو. يعطيكم العافيه وشكرا.